بعد صلح الحديبية كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيبعت مبعوثين للملوك والأمراء وشيوخ القبائل بيدعوهم للإسلام. منهم من دخل في الإسلام ومنهم من رفض بالحسنى ومنهم من رفض بعنف، زي كسرى فارس اللي أهم مبعوث الرسول صلى الله عليه وسلم، وزي شرحبيل بن عمرو الغساني حاكم منطقة البلقاء في مملكة الغساسنة في الشام التابعة للروم، اللي قتل مبعوث الرسول صلى الله عليه وسلم الحارث ابن عمير. وقتل السفراء معناه إعلان الحرب. جهز الرسول جيش من 3000 مقاتل بقيادة زيد بن حارثة، وده كان ابن الرسول بالتبني وأول من أسلم من الموالي. فإن قتل فجعفر بن أبي طالب، وده كان ابن عم الرسول صلى الله عليه وسلم وأكتر الناس شبها بالرسول. فإن قتل فعبد الله بن رواحة، وده كان من الأنصار من أهل المدينة يعني. فإن قتل المسلمين يولوا أي حد منهم. كأن الرسول صلى الله عليه وسلم حسس إن الثلاثة هيستشهدوا في المعركة دي. هنا كان خالد بن الوليد مشترك في الجيش، وكان مر على إسلامه شهرين تقريبا، وكان في الجيش ده مجرد جندي مش قائد لأنه لسه حديث العهد بالإسلام. لكن بعد غزوة مؤتة هيبقى واحد من أهم قادة التاريخ العسكري. اتجه الجيش الإسلامي لمعان في الأردن لتأديب الغساسنة وقتل شرحبيل بن حسنة. وطبعا الغساسنة قبائل عربية نصرانية عددها ضخم جدا، فجهزوا جيش من 100,000 مقاتل بقيادة مالك ابن رافلة. بما ان الغساسنة تابعين للروم اللي هي الدولة البيزنطية والقوى العظمى في العالم في الوقت ده، فالروم جهزوا جيش من 100,000 مقاتل، يعني 3000 مسلم قصاد 200,000 مقاتل، منهم 50,000 فارس. طبعا جيش ضخم جدا قصاد 3000 مقاتل. المعركة المفروض ما تاخدش معاهم 5 دقايق. اتفاجئ المسلمين في معان بالمعلومات دي، وبدأت تظهر آراء بين القادة انهم يبعتوا للرسول صلى الله عليه وسلم عشان يبعت لهم مدد وجيش اكبر. لكن عبد الله بن رواحة القائد الثالث للجيش قال لهم انهم خرجوا لطلب الشهادة في سبيل الله. وفعلا استقر رأي المسلمين على المواجهة وشعارهم النصر او الشهادة. لجأ زيد بن حارثة لخطة عبقرية جدا افقدت الروم والغساسنة التفوق العددي ليهم، وهي ان هو لو واجه الروم والغساسنة في منطقة صحراوية هيحاصروا المسلمين من كل ناحية ويقتلوهم. فاختار زيد بن حارثة قرية مؤتة عشان تكون أرض المعركة. الشجر على يمين ويسار الجيش الإسلامي، ووراهم قرية منطقة سكنية، يعني مستحيل حصارهم من كل ناحية. فاضطر الروم والغساسنة انهم يقسموا جيشهم الضخم لمجموعات ورا بعض شبه الدومينو، كل مجموعة 3000 مقاتل عشان يقدروا يواجهوا جيش المسلمين. وبقى مستحيل عليهم انهم يحاصروا مسلمين من كل ناحية. بالحسابات المعركة تخلص في 5 دقايق، لكن الغريب المعركة دي استمرت 7 ايام، مات فيها 12 مسلم مقابل المئات من الروم والغساسنة. في اليوم السادس للمعركة قرر قائد الروم والغساسنة انهم يركزوا هجومهم على حامل الراية زيد بن حارثة، فإذا سقط القائد انهارت الروح المعنوية للمسلمين وانهزموا. وفعلا يركزوا هجومهم على زيد بن حارثة ورموه بالسهام والرماح والسيوف لحد ما استشهد. فاستلم الراية جعفر بن أبي طالب، وكالعادة ركز الروم والغساسنة على حامل الراية وفضل يحارب بكل قوته لحد دراعه اليمين ما اتقطع، ومسك الراية بإيده الشمال فاتقطع دراعه الشمال، فحضن الراية باللي اتبقى من دراعاته فاتضرب بالسيوف لحد ما استشهد. عبد الله بن عمر بن الخطاب كان مشارك في المعركة دي، وقال ان عدد الطعنات اللي اخدها جعفر كانت اكتر من 50 طعنة كلها في صدره، ومفيش ولا طعنة في ظهره. استلم الراية بعدها عبد الله بن رواحة وفضل يحارب بشجاعة لحد ما استشهد هو كمان. وبكده صدق كلام الرسول صلى الله عليه وسلم لما عين 3 قادة للجيش الإسلامي وكان عارف نهايته. كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيحكي للمسلمين في المسجد المعركة بكل تفاصيلها، وكان بيبكي وهو بيحكي المعركة. مسك ثابت بن أكرم الراية ونادى على خالد بن الوليد عشان يكون هو القائد، وعلى المغرب بينسحب الجيشين. عمل خالد بن الوليد اجتماع وقال ان المعركة دي مستحيل النصر فيها، وانهم نفذوا اوامر الرسول صلى الله عليه وسلم وانهم لازم ينسحبوا. فوافق المسلمين، لكن خالد قال لهم لو انسحبنا ابعدونا في الصحراء، فالافضل اننا ننسحب من غير ما يهجموا علينا. وهنا تظهر اعظم خطة انسحاب في التاريخ العسكري كله، وبتدرس في المدارس الحربية. خالد بن الوليد كان دايما بيلعب في خططه العسكرية على عنصر المفاجأة والصدمة وتحطيم الروح المعنوية للعدو. فعمل خطة انه يوهم الروم والغساسنة ان في امدادات جت للمسلمين اللي اثبتوا انهم وحوش المعارك، ما بالك بقى لو جت امدادات زيادة عليهم. طب دي هتتم ازاي؟ خالد امر المسلمين انهم يلبسوا ملابس جديدة وينظفوا نفسهم كويس ويجهزوا اعلام جديدة، وبدل ميمنة المسلمين بدل الميسرة، واللي كان في القلب في مقدمة الجيش الإسلامي خلاه بعيد عن أرض المعركة، وكانوا 300 فارس. ولما الشمس تطلع ويتجهز الجيشين للمعركة يضم ال 300 فارس على دفعات متتالية للمسلمين،
وفعلا الجيشين اصطفوا، ولقى الروم والغساسنة جيش جديد من المسلمين، وبعدين لقوا فرسان بيضموا عليهم والمسلمين بيكبروا. طبعا احساس الروم والغساسنة بيقول اننا مش قادرين عليهم وهم 3000، هنقدر عليهم ومعاهم امدادات. وتبدأ المعركة في اليوم السابع، ويهجم المسلمين على الروم والغساسنة مستغلين عنصر المفاجأة والصدمة دي، وقتلوا المئات منهم بعد الرعب ما ملأ قلوبهم. بعد ما اليوم قرب ينتهي والجيشين بدأوا يرجعوا لأماكنهم، أمر خالد بن الوليد المسلمين بالانسحاب. طبعا الروم والغساسنة خافوا لا تكون خدعة للمسلمين، فخافوا يهجموا عليهم وهم بينسحبوا، ودي كانت أعظم خطة انسحاب ظهرت في التاريخ العسكري. ورجع المسلمين بقيادة خالد بن الوليد للمدينة، وسماها الرسول صلى الله عليه وسلم سيف الله المسلول. طبعا غزوة مؤتة كان لها نتائج عظيمة جدا، زي ان المسلمين كسروا هيبة الروم وارعبوهم، وشهرة المسلمين انتشروا في شبه الجزيرة العربية كأنهم وحوش في المعارك، وانهم قدروا يعلموا على الروم والغساسنة وهم 3000 وعدوهم كان 200,000 جندي. وكانت دولة الروم هي أكبر وأقوى دولة في العالم في الوقت ده، وده طبعا رفع من شأن الدولة الإسلامية الجديدة.